أوقات مروان يخرج عن صمته، وقرار قمر الطائي. شاهدوا المزيد من التفاصيل. البداية بهذا الفيديو مع اليوتيوبر قمر الطائي اللي قامت بنشر ستوريات على صفحتها بالسناب شات. صرحت قمر انه هي بكرة راجعة لتركيا. عادي ما ماكلة من الصبح قبل رحت على التصوير وبس. والله انتو شلونكم، شو اخباركم؟ By the way باكر راجعة تركيا. Yes، هال trip كانت هيك كلش قصيرة سريعة. نمر إلى اليوتيوبر غيث مروان اللي نشر story على السناب شات. كان غيث كتير متضايق. كشف اليوتيوبر غيث مروان إنه بتوصله تعليقات إنه هو بيروح لبيت أهل سارة وهو لابس شورت. هذه التعليقات أزعجت غيث وهذا كان رده. ننهي عادي، انه عادي مثلا هلا انا رايح لابس شورت تيشيرت عم بهدلكم على بيت حماي وعادي الوضع. في ناس لا، لما تشوف هاي، وانا شايف كومنتات انه لا، انه شوفوا بلا ذوق، شوف شو لابس، شوف شو عامل، ابصر شو. فكل واحد بده يحكم علي وكل واحد بده يفكر على كيفه، بس من وراء انه هو كيف عاداته وتقاليده بحياته، فبيجي بده يحكم علي ويخليني انه اعيش انا مثله. كل واحد حر بحياته، لا تتدخل. في فقرة الأخبار بستوريات لينا ولين محمد. عشان ما بشوفش قدامي، لابسه اسود ليه وانا لسه حاي؟ لا لابسه كنت ترند غيرك، يعني لازم اول شي تردي علي بعدين برد عليك. يعني شو انت انت؟ افتح الطريق يا ابني عشان ما بشوفش قدامي. وانا شو اقول؟ صعبة هاي.